ليش ما تبدين صفحة جديدة؟ استاذ، بعديش؟ كل شيء انتهى. هو اللي اختار هذا الطريق، مو انا. بس انت ما زلت تحبي. انت اليوم الانسان من يبكي، انا عقليا اليوم انا من ابكي على شخص هذا ما اكره، احبه. ابكي على روحي. شو تريد اصيرا بعد؟ شو تريد اصيرا بعد؟ مصلاية يمك صرت حتى اغفر ذنوبك. شو تريد اصيرا بعد؟ مصلاية يمك صرت حتى اغفر ذنوبك. ثاريك هدم الغجر، ملثوق من كل كتر ما تنمح عيوبك.